لماذا نسعل؟ هنا في الجهاز التنفسي وخاصة القسم العلوي منه تتواجد ما يسمى بمستقبلات السعال. هذه المستقبلات تتحرض بمجرد دخول بعض الأجسام الغريبة كالغبار، الملوثات، جزيئات العطور والبخور، وحتى فرو الحيوانات الأليفة. وعندما تتحرض هذه المستقبلات ترسل إشارات إلى الدماغ عبر الأعصاب، والذي بدوره أي الدماغ يرسل إشارات إلى الحجاب الحاجز والعضلات الأخرى لإحداث السعال، وبالتالي طرد جميع هذه الملوثات. فتذكر عندما تسعل أن جسمك قد تحرك ليحميك من أضرار الملوثات.